ها علاش خاصك ديما تتبع الاحساس ديالك. في السبعينات واحد ال couple قرر يدير خرجه ليليه في الغابه. كلشي كان مزيان، ولكن الراجل وقف وقال لصاحبته: انا ما مرتاحش، بحال شي حاجة غادي توقع. هي ضحكات وقالت ليه: هذاك غير وسواس، راه ما كاين والو، يلاه نكملوا الطريق. كملوا الطريق، ولكن عفط برجليه فوق شي حاجة طريه، بغى يشوف شنو هي، ولكن سمعوا شي حاجة كتحرك حدا الشجر، تخلعوا وهربوا بلا ما يعرفوا حتى شنو كان حداهم. دازت سنين، شافوا في التلفازه واحد القاتل متسلسل غادي تعدم. سولوا المذيع، قال له: اشنو اقرب مده كنتي غادي تشد فيها؟ جاوب: واحد المرة كنت في الغابة وقتلت واحد البنت ودفنتها، وجاو واحد ال couple، الراجل عفط فوق الجثة وكنت مخبي غير حداهم في الشجر وما شافونيش. ذاك القاتل ماشي اي واحد، راه تيد بوندي، من اخطر السفاحين في العالم. الخلاصة، ملي تحس بشي حاجة ماشي هي هذيك ما تسكتش، الإحساس ديالك راه يمكن ينقذك من الموت.